شوف يا جماعة كامور، ما يمسح العار، ما يمسح العار كان انكم تعترفوا بغلطتكم وتقولوا راهو غرروا بينا، واللي وقعناه هذاك جريمة في حق الحي، مش في حق المستقبل. خاطر راهو كما بروفيتوش تو البترول نتاعنا والغاز نتاعنا، راهو bientôt ماش عنده حتى قيمة. ولحظة لا توا c'est bien، فقت توا c'est bien. خاطر ها شوفوا الحد الأدنى هو الإطاحة بالنظام، الحد الأدنى هذا، خاطر الثورة الحقيقية تبدأ هني. سلام على شعبنا وأنه لجال البريك. اي نعم يا جماعة الكامور، ما يمسح العار كان الاعتراف بالخطأ والاعتذار بالنسبة للشعب، اللي خاطر انتوما بلدتوا القضية والشعب التونسي كره الحكاية وما عادش يحب يسمعها. معناتها هذه جريمة، جريمة تحتنا آلاف الملياردوات من الدولارات، ونحن منيش ولا مازلنا نترهدنوا على بعضنا. النهضة تحب على البلدية، طردوها النهضة مغادي، مقر حركة النهضة سكروه، خانوكم، قتلوا لكم ولادكم يا جماعة السكرافي. خي ما عندوش ابني عم، ما عندوش ابني خال، ما عندوش خوات، بوه مسكين تصون. عايز نفهمه، انا نفهم putain بوه ما نفهمه يا بيني، مانيش بوه، فهم معناتها الوجيعه اللي صارت له ما تنحى لحد. لما كنت عذراه الوطن اغلى من الاموات والاحياء. سلام على شعبنا واننا ثورة حتى النصر وانه لتأميم. اي نعم، مين يبقى يا خويا ما ناموش الكل، نعاودوا نقراو كونتراتواتنا. هاي فيه تطرف هذا، un équilibre quand même، quelque chose de logique، d'honnête، de raisonnable. مش الكل British Petroleum ونحن ناخذوا القزه والتعفيس بالكراهب. كيفاش يتعفس بكرهبه نتاع حارس في الصحراء؟ حرق feu rouge السيد متعدي السكران، الدنيا ظلام، ما عفستوه قتلتوه. الباجي نعرفه مجرم كي بورقيبه. سلام عليكم. يحرق برقيبه.